حد سامع صوت الموسيقى الهادية؟ ده صوت الصلح بين تشيفرين وبيريز. الابن الدار رجع من السوبر ليج لحضن الاتحاد الاوروبي الدافي، لكن في لغة المصالح مفيش حضن من غير تمن، والتمن النهارده هو العدالة اللي بتتذبح قدام عينيك في ليلة اوروبية مشبوهة. في حلقة النهارده هنفتح الصندوق الاسود لطبخة التأهل باعدام لاعب بنفيكا بريستياني قبل ما تثبت عليه التهمة. مين هو سلافكوفيتيتش؟ الحكم اللي هيصفر الماتش وتاريخه مليان بالاسلحة والمخدرات وحفلات المزارع. وليه مشجع برتغالي قال الكلمة اللي وجعتنا كلنا؟ برشلونة بيكسبنا بشرف وريال مدريد بيسرقنا بدم بارد. وفي اخر الفيديو هصدمك صدمة جت على الهوا في وقت ما بصور، وكارثة جديدة بتستكمل فضايح الاتحاد الاوروبي مع الابن المدلع ريال مدريد. اربطوا الاحزمة لان المعركة بدأت قبل ما الصفارة تطلع من جيب الحكم. الويفا قرر يطبق قانون الغابة بعد ما اوقف بريستياني لمجرد ان فينيسيوس اشتكى. مفيش دليل صوتي، مفيش فيديو مسجل، بس في خاطر لبريز لازم يتنفذ علشان ريال مدريد تلعب وهي مرتاحة. المفارقة المضحكة ان الويفا سماها عقوبة مؤقتة لتفادي التوتر، يعني احنا بنعاقبك احتياطي علشان ريال مدريد ما يزعلش. فينيسيوس اللي وصف قبل كده الحكم بالمجنون النهارده بياخد حصانة دبلوماسية في ارض الملعب. الويفا بيتحول لبودي جارد خاص للنادي الملكي. تعالوا بقى للضحك الحقيقي. الحكم اللي هيدير الماتش هو سلافكوفيتيتش. فاكرينه؟ ده الحكم اللي اتمسك في مداهمة في مزارع البوسنة وسط اسلحة ومخدرات وشبكات دعارة، وقال لك كنت هناك بالصدفة بتغدى. الويفا ساب كل حكام العالم واختار الراجل اللي بيظهر في الاماكن الخاطئه بالصدفه، ونفس الحكم ده هو اللي طرد بريستياني قبل كده في كاس العالم للانديه. اختيار فينيتيتش مش صدفه، دي رساله تهديد واضحه لكل لاعب في بنفيكا. اللي هيقرب من فينيسيوس هيبقى مصيره في ايد اللي اتغدى في مزارع البوسنه، وكله بالصدفه. مشجع بنفيكا كاتب على اكس كلام يخليك تضحك وفي نفس الوقت تعيط. بيقول دلوقتي بس فهمت ليه ريال مدريد معاه 15 لقب. برشلونه هزلنا بريمونتادا وهو بيلعب ب10 لاعبين بمنتهى النزاهه. اما ريال مدريد فالفيردي بيصفع وكامافينجا بيعمل حركات الدبليو دبليو اي وكاريراس بيمثل ومفيش انذار واحد. الغريب ان العالم كله بيحاكم برشلونة في قضية نجريرا ومفيش دليل مادي واحد، بينما الكل شايف السارق الحقيقي اللي بيغرف من خيرات الويفا. عيني عينك، الحكاية اعمق من ماتش كورة لان دي صفقة سياسية بين بيريز والويفا. الويفا عايز يدفن مشروع السوبر ليج للابد، وبيريز عايز طريق حر للليجا ودوري الابطال، والثمن هو اننا نشوف قرارات سريالية زي ايقاف لاعب بدون دليل وتعيين حكم عليه 1000 علامة استفهام. في لشبونة ريال مدريد كسب بالتحكيم، وفي البرنابيو عايزين يخلصوا الماتش قبل ما يبدا. دي مش كرة قدم، دي هندسة نتائج تحت رعاية تشيفرين. والدليل اللي بيأكد كلام ان الاتحاد الاوروبي لكرة القدم رفض شكوى بنفيكا رسميا ولا عقوبات على فالفيردي، مع ان طبعا الدليل موجود بس هنغمض. وتم ابلاغ بنفيكا بحفظ الشكوى المتعلقة بلقطة الصفع اللي كانت من فالفيردي على وجه لاعب فريق بنفيكا صامويل دال. بنفيكا بيبكي لعدم فرض عقوبات تأديبية، وبيأكد ان الصور والفيديو دليل قاطع بيظهر الاعتداء على لاعبه، وان اللقطه كانت تستوجب بطاقه حمراء مباشره، وانها لم تحتسب اثناء المباراه ولم يتخذ بها اي اجراء لاحقا. بس كان الرد اخبطوا دماغكم في الحيط. في النهايه اللي بيحصل ده هو موت اكلينيكي لمصداقيه دوري الابطال والكره القدم. لما يكون الخصم هو الحكم وهو الخصم وهو اللي بيعين المحقق، يبقى مفيش داعي نلعب كوره وادوهم الكاس وخلينا نتفرج على لمسيه وهي بتعلم العالم يعني ايه كره قدم نظيفه وممتعه. ريال مدريد يقدر يحقق ال16 وال17 بالورقه والقلم، بس عمره ما هياخد احترام حد شاف اللي حصل من حكم مزارع البوسنه. بس تفتكروا بريستياني هيسقط على حقه؟ اللي يقدر يقلب بيه الطاوله ويقدر ياخد تعويض مادي من فينيسيوس وريال مدريد، لان القانون الاوروبي بيسمح بكده، وخصوصا انه ما عليهوش اي دليل مادي يدينه. ولا السيستم هيدوس على الكل علشان خاطر عيون بيريز؟ مستني رايكم في الكومنتات، وشكرا قوي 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 لكل اللي وصل لحد هنا، ويا ريت تشوف الفيديوهات اللي فاتت وتتابع الفيديوهات اللي جايه، وسلام.